السلام عليكم، مرحبا بكم في قناة عالم ذكرى مع فيديو جديد ان شاء الله. اليوم فيديو مختلف البنات، ماشي بحال دائما في الكوزينه. اليوم خرجت لكم شويه على الكوزينه وباش ما نغبرش عليكم مشيت لريدا عند ولد خالتي، حضرت له السبوع وقلت نصور لكم بعض اللقطات في الطريق ونصور لكم بعض اللقطات ديال الاسبوع هكا ما نكونش غبرت عليكم. نتمنى تكونوا ان شاء الله بخير وعلى خير. مشينا دوزنا الاسبوع داز بخير وعلى خير، كلشي داز مزيان. وانا صورت لكم بعض اللقطات في الطريق، عندهم داكشي، عندهم الطبيعه هما العروبيه، كيبان داكشي خضر زوين صلامي ما شاء الله. وما تنساوناش البنات باش ما ننساش، ما تنساوناش بالبارطاج الفيديو وبلي لايك ديالكم هكا باش كيطلع الفيديو. لي لايك البنات كنطلبها منكم باش كيطلع الفيديو كيتشاف عند بزاف ديال الناس، حيت كتشوفوا الفيديو اكثر ما كيعمل شي. فهمتوا؟ على داكشي كنقول لكم ديروا لي لايك وتبارطاجيو القناه، واللي باقي ما مشترك مرحبا بك والف مرحبا تشترك معنا في القناه هكا حتى انت تستفاد ولا نتينا اللي كان. المهم صافي البنات، دابا نخليكم راه صورت لكم شويه الطبيعه في الاول وفي الاخر، ومن تما صورت لكم بعض اللقطات من الاسبوع. المهم داز كلشي بخير وعلى خير، الله يخلي لهم بنياتهم يشوفوهم كما بغاو ان شاء الله يا ربي. وتعرفت تما على الناس كانوا صحابات مرات ولد خالتي، عندها صحابات الله يعمرها سلعه. نتمنى نتلاقاو في شي فرصه يا اخرى ان شاء الله يا ربي. دابا نخليكم البنات مع الفيديو، فرجه ممتعه ان شاء الله، وتخليوا لي شي تعليق زويون هكا باش تشجعوني نرجع معكم وندير لكم فيديوهات من رمضان. ما درت والو بنادم صافي فشل مع الصوت. دابا يلا البنات مع السلامه، فرجه ممتعه ان شاء الله.